السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قصيدة بعنوان "الله يا سوريا" للشاعر المجيد المفيد عبد الرحمن العشماوي. يقول فيها: يا سوريا دمك المسفوح يلتهب، وفي جوانحك الآلام تصطخب، تسطو عليك كلاب المجرمين، وفي أنيابها دنس الأحقاد والكلب. كم أسرة هدم الصاروخ منزلها، فصار قبرا لها والليل يكتئب. يجني على الشام قوم لا خلاق لهم، فالأرض محروقة والحال مضطرب. والغرب والشرق لا قول يسر به، قلب الجريح ولا فعل ولا سبب. أواه يا سوريا مما نكابده، من حسرة في حنايانا لها لهب. تبكي على العرض بنت صانها شرف، بالأمس واليوم وبؤساه تغتصب. تضاءلت عندها الدنيا فلا قمر يلوح في ليلها الطاغي ولا شهب. بكى العفاف عليها وهي مغمضة أهدابها، وبحار الحزن تصطخب. ومجلس الخوف مربوط بخيبته، وهيئة الأمم الشمطاء تنسحب. أواه يا سوريا نبقى نرددها حتى تعود إلى إحساسها العرب. لا يأس يا سوريا بالرغم من ألم في القلب، فالنصر عند الله مرتقب. غدا ستشرق شمس الحق ساطعة، غدا ستشرق شمس الحق ساطعة، غدا ستشرق شمس الحق ساطعة، وينتهي الزور والتلفيق والكذب. وصل لهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.